بعد نجاح المهمة الدبلوماسية داخل الاتحاد الإفريقي لطرد وسحب عضوية الكيان الصهيوني نهائيا من داخل الاتحاد الإفريقي عقب محاولات عديدة لدعمه من دول التطبيع على غرار النظام المغربي، تتجه الجزائر اليوم الثلاثاء لمهمة قانونية جديدة بتعليمات مباشرة من الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون للمشاركة في جلسات الاستماع داخل محكمة العدل الدولية بلاهاي ومحاكمة الكيان الصهيوني من جديد بإشراف من الرئيس الدبلوماسي الجزائري أحمد عطاف. التحركات الجزائرية ضد الكيان الصهيوني تأتي في وقت خضعت فيه معظم الأنظمة العربية وذهبت للبحث عن حلول جانبية للقضية الفلسطينية، وفي وقت وجدت فيه الجزائر تناضل فيه وحدها داخل مجلس الأمن الدولي والأمم المتحدة والاتحاد الإفريقي وداخل محكمة العدل الدولية بلاهاي إلى جانب جنوب إفريقيا. وتشارك الجزائر في الجلسات العلنية لمحكمة العدل الدولية المخصصة للاستماع للمرافعات الشفوية المتعلقة بالرأي الاستشاري حول التبعات القانونية المترتبة عن سياسات وممارسات الاحتلال الصهيوني في الأراضي الفلسطينية. وأفاد بيان لسفارة الجزائر بلاهاي بأن مشاركة الجزائر ستكون من خلال فريق قانوني تم تكوينه بناء على تعليمات الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون وبإشراف وزير الخارجية أحمد عطاف. ومن المنتظر أن تلقي الجزائر عرضها الشفهي غدا الثلاثاء بعد أن شاركت في مختلف المراحل السابقة لهذه العملية، إذ قدمت عرضا كتابيا وملاحظات حول العروض الكتابية لدول أخرى تماشيا مع مختلف الإجراءات التي أعلنت عنها المحكمة بهذا الخصوص. يضيف البيان ذاته تجدر الإشارة إلى أن الفريق القانوني الجزائري متكون من بروفيسور القانون الدولي وعضو لجنة القانون الدولي التابعة لمنظمة الأمم المتحدة أحمد العرابة والخبيرة في مسائل حقوق الإنسان ونائبة رئيس اللجنة الإفريقية لحقوق الإنسان والشعوب مايا سحلي فاضل.